يا الحاج، علاش رانا نشوفوا في الشباب تقريبا ولاو مخنثين؟ يا بنتي، راهم يكثروا من الاكستازي، راهم يضربوا بالخمسة حتى يوليو ما يحكموش في ترميهم، يوليو يعطيو. وزيد لنا جاوبنا طرا علاوه ولاو ما يحشموش بزاف. هذاك يا بنتي راهو الصاروخ والزطلام يدربوا بالمشطه، تعرفي يولي يشوف في روحه سوبرمان، هو ما كان والو. نهار كامل وانت دير les trends الكركم هاوليك. يا راجل، باش نكونوا في tendance مع الغاشي. بركينا من التمنيك يا فاطمه، انت بقات لك ضرطه تموتي تقولي les tendances. والله يا وليدي غير بكري تقريبا 10 بومبات تفلغوا قدامي ومنعت لهم. بركانا من التمنيك يا عمي المختار، انت راك تخاف من المحرويقه وتقول لي البومبات. سؤال يا الحاج، علاوه كي تسرى حاجة في وسط الشعب تنتشر ليه ليه؟ هذه من الشعب يا بنتي، خدمته غير يعس في الناس باه يروح يلتهب ترميه، يخليهم ويعس ترمى صاحبه.